أحب أن أعلق على الآيات الكريمة التي تفضل جناب الأخ بتلاوتها، لأنه الآية قالت: وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. الجنة أزلفت للمتقين. في آية أخرى في سورة الزمر مثلا: وسيق الذين اتقوا إلى الجنة زمرا. فأحيانا نحتاج إلى التأمل والتدبر في الآيات الكريمة حتى تكون كما أمرنا الله تعالى. الله تعالى أمرنا بالتدبر بالآيات والتأمل. صح، تلاوة الآيات فيها أجر كبير، لكن نحتاج إلى أكثر من ذلك، وهو التدبر في الآيات. إن شاء الله مو بنهاية شهر رمضان تركنا تلاوة القرآن. أسمع عن البعض لا يقرأ القرآن إلا في شهر رمضان، فإذا شهر رمضان انتهى يودعه. هذا ليس صحيح. نعم، في شهر رمضان أكيد تكون تلاوتنا واهتمامنا أكثر، لأن الحديث يقول: لكل شيء ربيع، وربيع القرآن شهر رمضان. هذا ما ينكر. في شهر رمضان يكون تلاوتنا للقرآن أكثر، لكنه لا يصح من أحد أن يهجر القرآن في غير شهر رمضان. تجعلون أوقات محددة قبل الصلاة، بعد الصلاة الفريضة، من تفرش سجادتك تقعد للصلاة إذا وقتك يسمح، ما عندك انشغال. قبل الأذان ب10 دقائق أتوضأ وأقعد على سجادتي أقرأ لي جماعة قرآن كريم، أو بعد ما أنتهي من الفريضة ليش رأسا السلام عليكم ورحمة الله، لم السجادة وقوم أبقى في أجواء الصلاة. حديث الشريف يقول: لو يعلم المؤمن، لو يعلم المصلي ما يغشاه من رحمة الله أثناء صلاته لما انفتل عن صلاته أبدا. بس يقول في غفلة، ما يدري. لو تدري أنت الرحمة المحيطة بك وأنت في أجواء الصلاة فلا تغادرها رأسا. السلام عليكم، عنده حكاية مستعجل يريد يقولها، يلاحق عليها، لاحق عليها، أبقى في أجواء. لذلك نشوف الشرع المقدس جعل قبل الصلاة أذان وإقامة وكذا، حتى لا رأسا الله أكبر. استعد نفسيا، هيئ نفسك لأجواء الصلاة. كذلك بعد الصلاة جعل تعقيبات الصلاة حتى لا رأسا تغادر. أكو تعقيبات أبدأ أسويها حتى تبقى وقت أطول. فشاهدنا تلاوة القرآن المفروض أنه لا نهجرها، نجعل لها أوقات محددة. مو صعب، تقدر بأوقات الصلاة، تقدر في أي غير أوقات الصلاة مثلا. المهم شاهدنا، فنحتاج إلى تدبر. مثل الآية هنا تقول: وأزلفت الجنة للمتقين. الآية الأخرى في سورة الزمر تقول: وسيق الذين